السلام عليكم. في الحقيقة غادي نقول لك واحد النصائح، ولكن باش نكون معك صريح انا غير قريت عليهم ولقيت انهم فعلا خاص الانسان ينقص منهم ولو نسبيا. اولا ما تبقاش تشوف في المرايا ديما، كيف قالت واحد السيدة انها فاش كتبقى تشوف في المرايا ديما هادشي كيقلل من الثقة ديالك بالنفس، حيت كتبقى مركز غير على العيوب. ممكن انت اللي كتبان ليك في المرايا مثلا نقطة سوداء، وزن زائد، ولا الشيب. وقالت لك السيدة باللي ما بقاتش كتشوف في المرايا مده ديال 5 ايام وحسات براسها مزيان وزادت الثقة في راسها. ثاني حاجة انك متبقاش تشوف في الساعة بزاف. فاش كتبقى مركز على الساعة وكتسنى وقتاش غير يدوز الوقت، فراه ما كتبقاش تستمتع بداكشي اللي كدير مهما كان. يعني انت متوتر كتبقى تسنى وقت مثلا محاضرة ولا وقت عمل ولا وقت جلسه وقتاش غير يسالي، وكتنسى انك تستمتع بكل لحظة كتعيشها. وهادشي علاش فاش كتقلل تشوف الساعة فهذا كيدل على انك مستمتع بوقتك وكتنسى الوقت وتسلي في راسك.